بعد ما نلقى الصوت اللي بنبحث عنه فحنضيفه للمقطع، وبعدها نضغط على الصوت نفسه باللون الأزرق عشان نقلل مستوى الصوت، لأنه بالعادة الأصوات دي بتجي عالية بطريقة مبالغ فيها، فحنقلل الصوت يعني ممكن تختاروا الأنسب لكم. وكمان لو عايزين نزيل أجزاء معينة فحنضغط على الصوت ونمشي للمكان اللي حابين نقطع منه الصوت ونضغط على اختيار التقسيم، وبالتالي ممكن نحذف الجزء المحدد عليه ونخلي الجزء اللي احنا عايزينه في المقطع. وهنا كمان قررت أضيف صوت مختلف، فحقوم بنفس العملية واكتب زوم افكت، لأنه الافكت الموجود